طب معي على الهاتف كابتن هشام علي حسن مدرب منتخب مصر لألعاب القوى، يعني مدرب إسراء وبسنت بقى وكل اللعيبة بتوعنا. مساء الخير يا كابتن ومبروك عليك. مساء الخير يا فندم. استاذه لميس، ازاي سعادتك؟ كم ميدالية بقى ألعاب القوى كده؟ احنا جبنا 2 ذهب، ايوه 2 فضه، 1 برونز. بسنت حميده بطلتنا الجميله ميداليتين ذهب في ال100 وال200 ورقمين بحر متوسط جديد. اسراء عويس بطلتنا الكبيره ان شاء الله رب العالمين فضيه في الوزن الطويل. بطلنا العالمي كابتن هبه عبد الرحمن فضيه في الرمح، والبطل محمد مجدي حمزه برونزيه في الجله. مقارنة بقى بالدورة اللي فاتت، هل نفس الأرقام ولا أكتر ولا أقل ولا لا لا هي أكتر من أرقام الدورة اللي فاتت. احنا الدورة اللي فاتت كنا جايبين ميدالية فضة وميداليتين برونز. ما كانش عندنا الذهب. كان عندنا واحدة ذهب في المطرقة. لكن الجديد بالنسبة لنا هو الجري، هو ال 100 متر وال 200 متر ده ما كانش موجود عندنا خالص. لو هو الجديد لا بسنت شاركت دوره العاب بحر متوسط اللي فاتت، بس طبعا ما كانش حليفها الحظ اللي هي تاخد ميداليتين ذهب. الجديد بالنسبه لنا خالص هو اسراء اللي ما قاعده مع حضرتك. هي بجد؟ اول ميداليه في تاريخ مصر في البحر المتوسط في مسابقه الوزن الطويل. اول ميداليه اسراء، اول ميداليه في تاريخ مصر، في تاريخ مصر في تاريخ مصر في البحر، تاريخ مصر في دورات البحر الابيض المتوسط، يعني في تاريخ مصر قاطبه يعني. فعلا. يعني في ولا بطوله يعني ولا في البحر المتوسط بس؟ لا في البحر المتوسط، في دورات العاب البحر المتوسط. في دورات العاب البحر المتوسط لمسابقه الوزن الطويل. ايه اللي بيميز اسراء في رايك؟ هي بسم الله ما شاء الله ربنا يحرسها يعني. اولا انا اسف، انا سعيد جدا ان انا طالع مع حضرتك. طبعا حضرتك استاذه متالقه بسم الله ما شاء الله، فشرف لينا اللي احنا لا طبعا وانا سعيده بيك ولازم احييك في الاول، بس انا اسف يعني. لا ابدا، دخلت على طول في المكالمه. لا اتفضل. اسراء من اللعيبه اللي عندها اصرار توصل لابعد مدى ممكن تتخيلي. هي عايزه كل ماتش لازم ترفع علم بلدها، امنيه حياتها اللي هي تقف وتسمع السلام الوطني. حاجه بحس كده جواها يعني. في كذا فيديو ليها مثلا وتتفرجي على وشها، ملامح وشها والسلام الوطني، انت عايزه تحس ان هي مش واقفه، هي طايره. هي عندها عايزه دايما تكون في مكانها احسن. ماذا مش ينقصنا، ماذا نحتاج في العاب القوى عشان نتقدم ويبقى عندنا زي اسراء كتير، يبقى عندنا زي بسنت كتير؟ محتاجين ايه يا كابتن؟ اقول بصراحه يعني؟ بصراحه ارجوك. اولا انا ما عنديش ملعب. تمام. هل تعتقدي حضرتك ان العاب القوى بكل اللي عملته في دوره العاب البحر المتوسط انا ما عنديش ملعب؟ امال بتتمرنوا فين يا كابتن؟ بنتمرن في المركز الاولمبي في المعادي. مشكورين استاذ عاطف، متيح لنا كل حاجه، بس التراك متهالك. يعني المكان الرانوي اللي بتجري فيه اسراء هي بتجري ساعات على الاسفلت، في زلط تحتها، ده خطر، لان الترتان اتاكل. الترتان اتاكل وكذا مره كانت هتحصل اصابه بسبب ده. الملعب الفرعي في استاد القاهره حتى الان لسه ما تمش وانتهى. محتاجين حاجه اهم، ان احنا نحتاج بره كتير. اسراء عشان تكسب ميداليه البحر المتوسط احنا كنا في قبرص، بعد كده طلعنا من قبرص على موريشيوس، بعد كده طلعنا من موريشيوس على الجزائر. في قبرص عملت 6-12، في موريشيوس عملت 6-29، في الجزائر عملت 6-54. في تطور رقمي حصل في المنافسات الخارجيه، مع ان هي عندها 6-68 جوه مصر، بس ما حصلش ليه بره؟ لان رهبه الملعب بره محتاجه لاعب يسافر يعمل معسكرات يحتك دوليا كتير. اسراء هتنط 7 متر في اقرب وقت، ولو نطت اسراء 7 متر انا بقول لك هيبقى مبروك على مصر ميداليه اولمبيه اكيد. ممكن ارجع لموضوع الملعب معلش كابتن هشام؟ ما هو المتعارف عليه؟ الملاعب دي المنتخبات في العالم بيبقى لها ملعب فين؟ يعني في هناك ملعب اولمبي مثلا بيتمرنوا عليه المنتخبات؟ اشرح لي عشان ما اعرفش. هو المنتخبات مش بتتمرن على ملعب اولمبي، ملعب قانوني. انا ممكن ما اتمرنش على ملعب قانوني، يعني مثلا بره في سنتر للوزن مثلا في دوله زي كوبا عامله سنتر للوزن، هو مكان فيه 4 حفر وزن طويل وعاملين رانوي 100 متر ترتان، واللعيبه بتتمرن في صاله جيم، في صاله العاب، صاله جمباز، انت لاعب الوزن بيحتاج جمباز، في كل حاجه هو عايزها حواليه. المركز الاولمبي موفر لي ده، موفر لي ده. انا عندي صاله جيم،
عندي كل حاجه بصراحه في المركز الاولمبي. بس انا عندي الملعب نفسه، انا اتكلمت كذا مره يا جماعه لازم الترتان يتغير. الترتان اللي موجود في المركز الاولمبي دوت بقى مهلك، انا لو صورته لحضرتك هتستغربي ان اللعيبه بتجري عليه. ده كلام مهم جدا. يبقى معلش انا عايزه مطالبك واضحه فعلا. انت عايز تغيير الترتان وتجهيز الملعب في المركز الاولمبي بشكل يليق باعداد اللاعبين وبتدريبهم. رقم واحد. ايوه. رقم اثنين، انا لازم اسراء عشان تروح باريس محتاج ان انا اطلع معسكر، واثنين عشان ابدا احتك دوليا. طبعا بس طبعا. دي حاجه بسيطه يا جماعه، الناس لازم تفهم. الرياضي لما بيسافر بره بلده وبيطلع معسكر والله مش بيبقى طالع عشان يتفسح. الناس فاكره ايه ده يا عم انت بتسافر بره خالص. الرياضي حياته جافه جدا. اسراء اللي قاعده قدام حضرتك ديت هي طبعا اكيد هي بنت وليها اصحاب، اصحابها كل يوم بيكلموها يلا نخرج، معلش انا عندي تمرين، طب يلا نروح حته انا عندي تمرين، ما بتخرجش ما بتروحش، طب يلا نخرج عشان نتعشى سوا، انا معلش يا جماعه عشان اكلي اكل معين ما بقدرش ازود عن كذا. طبعا طبعا. حياتنا حياه ممله جدا جدا جدا. فالمعسكرات دي مهمه جدا عشان هم يحتكوا. طبعا ابطال المصارعه اللي قدام حضرتك دول لو هم فضلوا يلعبوا بعض هنا في مصر لما يسافروا بره هم هيشوفوا مدرسه ثانيه خالص. صح طبعا. هيتعاملوا مع مدرسه ثانيه خالص، فوارد اللي هم يتغلبوا. لكن لما يبداوا يحتكوا دوليا كتير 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 هيبقى عارف اللاعب ده بيلعب بأنهي طريقه واللاعب ده بيلعب بأنهي طريقه واللاعب ده هيبدا يتكون عنده خبرات، يبدا يكسب مره واثنين وثلاثه. شكرا على صراحتك، شكرا على مطالبك كابتن هشام علي حسن، شكرا على تدريبك لإسراء وتدريبك للفريق كله وباسانتو كلهم. واحنا بنوجه هذه المطالب المنطقيه الطبيعيه جدا لوزاره الرياضه، لاتحاد العاب القوى. لكن الحقيقه ان اتحاد العاب القوى هيجيب فلوس منين؟ هي وزاره الرياضه. لو احنا يا جماعه عايزين لاعب اولمبي، لو احنا بنجهز اللعيبه دلوقتي، وده سؤال سالته للسيد الوزير، عندنا مشروع ل 2024 باريس، لو عايزين ميداليات في باريس واحنا فاهمين، ابتدينا نفهم وعارفين ما أهمية الرياضة وأهمية إن أنت تكون موجود على الخارطة الرياضية بالنسبة للشباب وبالنسبة لنا احنا كبلد أيضا. إذن علينا أن نجهز البنية الأساسية لهؤلاء الشباب، وأولها الاحتكاكات في الخارج ثم والملاعب أيضا. شكرا كابتن هشام علي حسن.